السلام les DZ. رانا في La Brimère بين طريق معسكر و La Brimère سيدي ياسين. الساعة تشير راها 3:50، ها واحد 20 degrés. الطقس اليوم راه شباب، قلت لكم الصباح déjà حسيت بها انا باللي الطقس شباب. والله الايامات هادو جاو شابين، هادي 2 jours 3 jours بعدا pour les enfants يبروفيتو، وليداتنا مساكين، malgré que كاين اللي ما عندهاش les moyens باش يديبلاسي، parce que اللي دراهم تعرف كاين. لا الحق تكلم اذان العصر، وقتاش راه يأذن العصر؟ قال 10. كان اللي يطيح على خدام، كل واحد والظروف تاع الدنيا هذه. حي La Brimère. على بالكم les DZ، حي La Brimère من انظف الاحياء في مدينة سيدي بلعباس، اقسم بالله، surtout في الجهة المليهه، في côté المليهه. هنا وين كان تكوين مهني تاع الفيمينا. غادي نخرجوا عند السطاد، منا كاين bâtiment les Vikings. سمحوا لي عيطوا لي في الهاتف. قلت لكم La Brimère من انظف الاحياء والله، surtout في côté المليهه. منا باش تخرج طريق معسكر. خليكم تسمعوا شوية اذان العصر. الصغل الديب رايك تعرفها. يضحكوا على بالك السوق يضحك كلكو. انا خليكم تسمعوا اذان اللي راهم متوحشين مدينة سيدي بلعباس، متوحشين البلاد، ناس الغربة، خوتنا المتغربين، و même les DZ اللي معانا ثاني غير اللي معانا des fois ما يسمعوش الاذان باش ما يزعفوش منا. داك النهار قال لك سيدي راك تقول على المتغربين، وحنايا اللي رانا و c'est vrai رانا، شوف رانا كما قال لك رانا غير ما بيناتنا حنا les DZ، كاين تاعنا هنايا وكاين ناس الغربة، donc ما نفرطوا حد على حد كما قال، كاع نبغوكم وكاع نخمو فيكم، وكاع رانا كما قال لك رانا خوت ومحبه عند الله. والله منا باش تهود سيدي ياسين، ان شاء الله نهودو مع سيدي ياسين اليوم. طاش جريت ومازال غدوه ثاني كذلك، غدوه ثاني عندي واحد الصوالح نقضيهم الصباح، ومن بعد نشوفوا مع المغني قال لك راحوا نجيبوا الماء تاع تملاكه. Alors كيف بالكم نهودو مع سيدي ياسين، نروحو نهودو مع سيدي ياسين، نروح مع الترام. والله ما عندي كرسي، عييت من المشي، عييت من المشي والله لا عييت خويا، مشيت مشيت اخويا صراحة يتمشى امير مليح، المشي مليح. الربيع التقليدي هذه supérette شابه هنا، vraiment شابه هذه supérette هنا. النور منا باش تخرج direct في باش تخرج في حي سيدي ياسين. حنا غادي ندو الطرام. ماشي كرسي تاع المغني هذا. Primaire. بس تبلع خويا باش تروح تصلي. انا كندخل للدار ان شاء الله، غادي نضرب الطرام دروك direct. والله parce que déjà راني شاري ticket. لا كنت شاري ticket، شوف نزل واحد مد لي ticket، donc ما الاول ticket الاول ما نفوتوش بعد مع بعض les déserts. واحد يمد لواحد، وانا تاني كي نزل دوك ننزل عند 4 سوايع تاني نعطي ticket. كي نجي نازل قالها les déserts يرفدوا بعضهم بعض، تلقاهم مدابسين، تلقاهم منو فيهم كاع les défauts du monde، mais كي تجي في الاخر والله لا فيهم الخير وفيهم حب الوطن وفيهم والله les DZ رجالك فاهم. هادو باطيمات كيما باطيمات طليان، c'est les mêmes bloc B تاع la primaire هنايا. طلعوا للدار. وان شاء الله غدا باذن الله عندي واحد الصالحة نقضيها صباح لا كتب الله، ومن بعد لا رحنا صحة مع مصطفى صحة. انا كنت غادي للوهران والله غالب شدتني هاد الصالحة ما عندي كي ندير حتى ثاني la même chose باين هاود ندير un petit tour نقصرو شوية كيما من داري غالب. كاين نهارات كيما هكا راك فاهم، كل نهار ونهاره. المهم نتوما راكم les DZ راكم tous les jours معانا ان شاء الله، مانيش مخلينكم تتوحشوا البلاد تاعكم. OK سيو نقصروا معاكم ونوريكم الاسعار كما قلت، وريناكم وين يبيعوا الحوت تاع الدولة. ça fait plaisir زعما واحد لي هادي في متناول الجميع. C'est vrai c'est اسماك كيما نقولوا حنا c'est du poisson d'élevage، بصح ما شاء الله c'est un plaisir. خطره على خطره واحد في بوز، خطره في بوزمان يقد ولا يكون مش كيما نقولوا حنا واحد الناس اللي تكون مشتاقة للحوت ولا يشري على حسابه. تجيك كيما انا صباح جاتني trois belles pièces، جاتني 42,000 فاهم. خاطر الحوت دروك من تحت 100,000 ما كانش، من تحت 200,000 ما كانش. donc الناس تقعد شوية فاهم دايرين معاهم. هذه هي خلوا الصغابه شوية ياكلوا. المهم les DZ من هذا المنبر نقول لكم تحياتي خالصة اليكم. غادي نقالعوا الطرام هنايا. بكري كنا نتمشوا normal، منا نتمشى التهويده تاع سيدي ياسين، ودروك الطرام غادي ندو الطرام. نقول لكم تحياتي خالصة اليكم من حي la primaire maternité. بزاف تاع الناس maternité هذه قلعت من 81 je pense، ياك اللي عقل يقولنا. انا ما زدتش هنا، انا زدت في l'hôpital في ال service تاع traumato. هذه في بالي 81 je pense، 81 قلعت حلت ال maternité هذه. من هذا المنبر نقول لكم les DZ تحياتي خالصة اليكم. J'espère ما كناش ثقال عليكم، و chaque fois نسيو نقصر معاكم ان شاء الله فدناكم، راكم تحوسوا معانا قصروا معانا، ما خليكمش توحشوا الولاية تاعكم. سوا خوتنا المتغربين الناس الغربة اللي راهم partout، اللي راهم في بلجيكا، في فرنسا، ايطاليا، المانيا، اسبانيا. سيو بعد في هذا الفيديو كل واحد يحط لنا commentaire وين راه un DZ وراه عايش. Même اللي راهم معانا هنا يقول لنا الولاية تاعهم، parce que عندنا d'autres ولاية اللي راهم يتفرجونا. Donc نقول لكم تحياتي خالصة اليكم، وان شاء الله في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. هيا السلام عليكم، ciao ciao les DZ، تحياتي.